بيولوجيست، جيسبر راكم بيان، ان شاء الله راكم تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي بيولوجي بوتفريال. لا فيديو تاع نهار اليوم راح نديرو فيه الكور تاع الاول تاع الجيولوجي. هذا لقيتو راني حنديرو لكم ان شاء الله. بالنسبه لي تي بي وتي دي ان شاء الله نديرو لكم اقصى وقت ان شاء الله. بون بالنسبه الدرس على واش يحكي على لا تير اون بلانيت دو سيستيم سولار. ça veut dire quoi? ça veut dire الارض هي كوكب من المجموعة الشمسية ولا لو سيستيم سولار، النظام الشمسي اللي هو كاين الشمس ويدور عليها الكواكب. هذا هو واش معناتها لو سيستيم سولار. بالنسبة لي بلانيت قال لك سون سوب ديفيزي اون دو فامي، معناتها يتقسموا لزوج لي فامي. لا فامي الاولى لي بلانيت تيليوريك، عندنا ميركور، فينوس، لا تير اي مارس. ميركور سي الزهرة، عطارد الزهرة، ميركور عطارد، فينوس الزهرة، لا تير الأرض، مارس سي المريخ. لي بلانيت تيليوريك اسمهم لي بلانيت تيليوريك. علاش اسمهم لي بلانيت تيليوريك؟ باسكو elles présentent une surface rocheuse solide et sont essentiellement constituées de سيليكات اي لو فير. معناتها علاش نعيطوا لهم لي بلانيت تيليوريك؟ باسكو جايين ديجا عندهم كي قلت اون سورفاس روشوز، الغوش جايه سوليد ويتكونوا من السيليكات والفير، ولا كومبوزيس تاعهم السيليكات والفير اللي هو الحديد. وعندنا دوزيامون لي بلانيت غازوس اللي هما du fait de leur grande taille، معناتها هما جايين كبار بزاف، على ذلك يعيطوا لهم لي بلانيت غازوز. وثانيت بارابور قال لك grande taille par rapport les autres planètes telluriques. et هما جوبيتر، ساتورن، اورانوس et نبتون. جوبيتر سي المشتري، ساتورن سي زحل، اورانوس et نبتون اللي هو نبتون. بالنسبة elles sont essentiellement constituées d'hydrogène et d'hélium، معناتها يتكونوا من الهيليوم والهيدروجين. بالنسبة لو بلوتو c'est anciennement rangé chez les planètes et maintenant considère comme une planète naine. واش معناتها هذا بلوتو؟ هو كوكب بكري على حسب واش يقولوا كو كان مع المجموعة الشمسية، كان داخل معاهم، يعني anciennement rangé chez les planètes et maintenant ولا بلانيت وحده كيما يقول لك كوم اون بلانيت نان، معناتها كوكب صغير ولا كوكب قزم، يعني ولا وحده. داكور. بالنسبه قال لك il existe aussi les astéroïdes, les comètes et les météorites اللي هضرنا عليهم. بالنسبه لي astéroïdes اللي هما الكويكبات on est on une composition voisine de celle des planètes telluriques mais sont plus petites et de forme plus irrégulière. Plusieurs milliards ont été réconcés, la plupart évoluent au sein d'une ceinture installée entre les orbites de Mars et Jupiter, tandis que d'autres plus lointains forment de ceinture du Kuiper. Ça veut dire les astéroïdes هادو عندهم composition presque كيما les planètes telluriques اللي هما Mars, Mercure, Vénus et la Terre. presque كيما هما، برك هادو جايين شويه صغار على الكواكب. كويكبات باردون ماشي الكواكب. لي استرويد سي الكويكبات جايين بوتيت. ديجا حنا على بالنا بلي كي نقولوا شجره شجيره معناتها حاجه صغيره بارابور الشجره. دونك فوالا لي استرويد هما كويكبات جايين بارابور لي زوتر بلانيت جايين صغار، عندهم فورم ايريغوليير معناتها يتبدلوا، وفيهم دانيت يجوا لا بلوبار ايفوليو اون سان دو سانتور انستالي اونتر لي اوربيت دو مارس اي جوبيتر. معناتها جايه اون سانتور، هاد لي سانتور انستالي اونتر مارس اي جوبيتر. دونك المريخ والمشتري فوالا. وكاين تانيت لي كوميت اللي هما المذنبات. لي كوميت سو سون دي زام دي غلاس او اي غاز جيل. باغ اكزومبل هما جايين من الماء ولا من الغاز et de poussière plus loin de soleil que les planètes. معناتها جايين loin par rapport les planètes بالنسبة للسولي. فهمتوا كيفاش؟ donc elles pouvant parfois dévier de leur trajectoire, donc elles sont rapprochées des glaces vaporisant alors et les gaz accompagnés de poussière formant leur queue. Les comètes هما المذنبات سمين بهم ديجا من قبل. Les météorites ou météores représentent des fragments de débris provenant des astéroïdes ou des comètes. معناتها جايين ديجا الميتيوريد يجوا سواء من الكويكبات سواء من المذنبات.
فوالا فهمتوا. دونك كي اونطرون دون لاتموسفير دو لا تير لي يدخلوا في لاتموسفير تاع لا تير، يدخلوا في الغلاف الجوي تاع لا تير. لي فراغمونت هادو دي غران ميتيوريد كي تومبو سور لا سورفاس تيرستر سون ابلي لي ميتيوريد، معناتها اللي يطيحوا في لا سورفاس تيرستر. صافي دير النيازك اللي يكونوا سوا دي استرويد سوا دي كوميت اللي يطيحوا يدخلوا في لاتموسفير دو تير، يعني في الغلاف الجوي، ويطيحوا في الارض على شكل نيازك، على شكل كتله ناريه اكسيتيرا. هادو هما لي ميتيوريد. عندنا لي ساتيليت كامل تعرفوهم. لي ساتيليت عندنا les satellites plantaires tournant autour des planètes. معناتها يدوروا هاد لي ساتيليت حول الكواكب. il y a deux planètes qui n'ont pas des satellites، معناتها زوج كواكب ما عندهمش ساتيليت اللي هما ميركور et فينوس، عطارد والزهرة. tandis que les planètes Jupiter et Saturne et Uranus on possède plus de 10 ans chacun، معناتها ما عندهم plus de 10 ans. معناتها Jupiter, Saturne, Uranus عندهم plus. Donc les diamètres des satellites varient de هاد النيميرو اللي هو 5300 km à 30 km. Donc عندنا sauf la Lune et quelques satellites que la planète Jupiter, les densités de satellites sont en général inférieures à 2. يعني généralement les satellites جايين inférieurs à 2 قل من الزوج. Donc ce qui indique qu'ils sont composés d'une mélange des roches et des glaces. معناتها هادو les satellites composants تاع les roches ou les glaces. Les plupart des satellites montrent d'abondants cratères d'impact sur la Lune. Le de la planète Jupiter possède des volcans actifs. عندنا la Lune اللي هو القمر. La Lune orbite autour de la Terre à une distance moyenne de 384 000 km et un rayon moyen de 1740 km. معناتها عنده قطر تاعو جاي 1700 km, un quart de la Terre. Donc la Lune n'est pas d'atmosphère ni hydrosphère. Elle est densité moyenne de 3,34 13 يعني من 13 ل 15% de fer. فيه le fer. عنده من 13 ل 15% pardon de fer. Celle de la Terre est également de à 5,52. Ça veut dire 25%, 35% de la Terre. De la fer pardon. الفار شوفوا ما تحوسوش تفهموا المكونات ولا شحال الديامتر تاعهم. ليسونسيال تعرفوا لا لون باللي كاين لي ساتيليت كاين لا لون اكسيتيرا. ما تحوسوش تفهموا ما تحوسوش تحفظوا لي ديامتر تاعهم. بالنسبه لو سيستم سولير هنا تبدا تخلط الحيه ماشي تتخلط. بون شفتوا هذه الخلوطه هنا هذه كاع ما تشوفوهاش ما تحوسوش هذه الخلوطه ما تحوسوش تفهموها. شوفوا واش تفهموا. عندنا هنا السولي اللي هي الشمس. عندنا هنا سانتور داسترويد هادوما الكواكب اللي مضايلين عليها جوبيتر فينوس ميركور نبتون اكسيتيرا بلوتو جوبيتر اكسيتيرا اورانوس ساتورن. دونك حنا واش نحاولوا نفهموا. لو سوليل ça trouve dans le galaxie Voie lactée. diamètre تاعها من 1.4 مليون de kilomètres. la densité تاعها 1.4 en moyenne très variable. واش معناتها الديامتر تاعها القطر تاعها 1.4 مليون de kilomètres والدنسيتي تاعها 1.4 en moyenne très variable. ولا le soleil pardon contenant 73% d'hydrogène et 25% de hélium. دونك لا تير ديامتر تاعها حنا ما يهمناش لي هادو لي انفورماسيون باسكو سي امبوسيبل تحفظوهم كاملين. وهذا القطر لا بلانيت هنايا بون هادو لي شفتو كامل هادو لي انفورماسيون ماشي كامل حنقراوهم داكو باسكو يا بوكو دي انفورماسيون كو ما نش حنسحقوهم. بالنسبه هنا واش حيوري لك. هنا حيوري لك لا بلانيتير l'altitude moyenne l'altitude plus grande. donc هذه c'est distribution topographique de la terre topographique ويحسب يعرف يوري لك كيفاش la surface la volume la masse volumique moyenne etc. la surface تاعها الفوليوم la masse etc. donc chaque fois انك راني نشرح لي نقول لكم الحاجه المهمه والحاجه اللي ماهيش مهمه داكو. دونك راح نشوفوا هذه تري امبورطون. شوفي هي ما نكذبش عليكم ما طحتناش في ليكزامان ولا مي هي امبورطون
فهمتوا كيفاش؟ دونك مهمه. دونك عندك لا ستركتور انترن دو لا تيغ، هي ما طاحتش في ليكزامان، ما طاحتناش في الكونترول، حنا كاع ما ركزناش عليها بوكو بليس، بصح راح نقراوها. قال لك لا ستركتور انترن دو لا تيغ نعرفوها من قبل وكاع قريناها، وعلى بالنا لا تيغ واش فيها، وطبقات الارض قريناها في ليسي، يعني هذه حاجه قريناها من قبل وماشي مهمه بزاف. دونك راح نهضروا شويه شويه ونجوزو. دونك مش حنحوسوا نفهموا، راح نحوسوا واش نفهموا. حنشوفوا عندنا هنا لاتموسفير نعرفوها، عندنا الكروت اوسيانيك، فكروني في القشره المحيطيه، وكورت كوفرتور سيدومونتير باردون، وكورت كونتينونتال. وعندنا تعرفوا هادو لي ديامتر ما تحفظوهمش باسكو حنا ما طاحتناش كامل هاد الحاجه من الاخر. عندنا البيوسفير ايدروسفير، عندنا ليتوسفير، استينوسفير، عندنا المونتو سوبيريور، عندنا هنا موهو، انقطاع موهو. ومن بعد هنا عندنا البونتو انفيريور، هنا عندنا غوتنبرغ، هنا عندنا نوايو انترن، هنا نوايو اكسترن، هنا نوايو انترن. ماهيش مكمل الرسم. دونك بادون. دونك فوالا. وهذه هي. وعندنا هنايا هذا مكان يعني يوري لك باللي الكروت فيها هكا وفيها هكا، والمونتو فيها هكا وهكا، والنوايو واش فيها، النوايو اكسترن انترن، النواة الداخليه، النواة الخارجيه، القشره، المعطف. هذو صوالح كامل تعرفوهم ديجا. ستركتور دو لاتموسفير، هذا ستركتور دو لاتموسفير، هذه ما قريناهاش ديجا من قبل. دونك عندنا هنايا هذه سي لا تير. سي كوا؟ سي لا تير. ياك راكو تشوفوا فيها هنايا هذه اون مارون، هذه سي لا تير. هنايا عندنا اتموسفير انفيريور، هنا عندنا الاكزوسفير، وهنا عندنا الماغنيتوسفير. بون هادوما في السماء في الهواء. بون ميم هذا ما عندكمش يعني حاجه، مش حاجه مهمه باش تحفظوها، ولا ديجا الرسومات هذو غير اوبلي. انا نقول لكم سورتو ليكزامان تاع الجيولوجي مش حيدير لكم رسومات بوكو بلوس، حيدير لكم تعريفات وهذو صوالح. لي غروب دي مينيرو بزاف سهلين. لي مينيرو سي تري فاسيل وبزاف شابين وبزاف حلوين، بصح ما راح نديرهم في لا فيديو تاعنا اليوم، راح نديرهم في لا فيديو الجاي ان شاء الله. بزاف بزاف بزاف, بزاف هايلين لي مينيرو، ان شاء الله تكونوا فهمتوا، ان شاء الله تكون دخلت لكم شويه معلومه واش كاين واش ما كاش، حاجات سهلين. بون برك لازم لهم حفظه، لازم لهم شويه تركيز تو. بون هذا الكور سهل بارابور لي زوتر كور اللي هم جايين ان شاء الله. كاين تاني فيديو حكيت لكم عليها اف سي كاتاليست، لا اس اف كاتاليست، هذيك بزاف مليحه. دخلوا ليها شوفوا هاي دايره ستركتور تاع لا تيغ، وبالك هي شرح اخر مني. دونك فوالا، هذا ما نقدر نقول لكم. تهلاو في روحكم، دوتو في رعايه الله وحفظه. السلام.